هاك الطوال هذوك حبيناهم يخرجوا. هاك تعدوا منا، هاي خيالي تعدوا منا. تشغيل تويك معناها كل حد عامل المطلب، هذه الملفات اللي اعطاها ورقة ولا مطلب فتو نشوفوه نتصلوا به. بالنسبة للتشغيل راهو عنده اليات مختلفة. ثم شركة فوسفات قفصه استوعبت وبارك الله فيهم وانتهى. ثم شركة النقل سوت العديد من الملفات والعديد من الوضعيات، الناس اللي كانوا في المناوله قبل بارك الله فيهم. ثم حاجة شوية، ثم حالات في كل مناظرة ثم حالات تظهر في المناظرات صحيح، وهي البكالوريا والدقة اللي فيها لازم باش تصير فيها حالة ولا اثنين هي معناها ترفع للوزارة. ثم ملفات كما الجماعة اللي نجحوا فيه اللي أعلنوا على قبولهم في النتائج الاولية ومن بعد الاولية النتيجة شوية.